هنا في استاد الكامب نو، أو كما عبر ثلة من عشاق برشلونة لأحباء باريس سان جيرمان. أهلا ومرحبا وسهلا بكم في جمهورية كاتالونيا. الانطلاق في لحظات بعد السلام شير جدا، هو نشيد الشامبيونز وما أدراك. في الذهاب 4 أهداف في تاريخ الكؤوس الأوروبية، في الأصل لم تتمكن الأندية الخاسرة ذهابا بفارق 4 أهداف من الترشح والصعود للقدم مرات فقط في عام 62 فريق ليك سوس البرتغالي. الكرة الأولى خطيرة صعبة، جول! الهدف الأول في لا كرة دخلت، الكرة تحسب كرة هدف. لويس إنريكي بيستوليرو ولع المباراة هنا في استاد الكامب نو. أقل من دقيقتين باريس سان جيرمان يخسر ضلع من ضلوع الأربعة متاع الأسبقية، ولمونتاج وبرشلونة يبدأ مسلسل الريمونتادا بالفعل. 1-0 فريق برشلونة. البارسا في وقت الحديث عن الرباعيات، عن ذكرى الخماسيات، عن تذكير السداسيات، عن حكايات السبعيات السباعيات. انريكي بالراس، لويس سواريز يسعد لويس انريكي. 1-0 يمشي نيمار، يتقدم نيمار، يلعب الكرة دقيقة 9 في المباراة. نيمار على القائم الثاني، الراسية وماسكيرانو شاط الكرة خفير، الكرة بعيدة. البارسا يعاون هذه والاخرى والاخرين. جات الكرة باليسار على يمين الحارس، تربنا على يساره. هم قالوها، هم غنوها، ولكن الفرحة ما وصلوها. تبقى النتيجة في 1 من رباعية، 1 من رباعيات الخيام في رباعيات برشلونة من أجل فسخ اسم باريس سان جيرمان. 2-1 في الميستاي على فالنسيا. الراسية والدفاع والركنية، ركنية لا، ما زالت في الميدان. ايش تعمل كرة ما زالت في الميدان. الكرة مرة أخرى ده فما حاجة البارسا في قادم الدقائق. نيمار يرجع الكرة انيستا ويسدد انيستا ولا يعبر. الأجواء الباريزية، أجواء باري مؤمنة للحظة، أجواء سان جيرمان مؤمنة للحين. هنا كرة أندرياس انيستا، لاجو كونت يسدد والكرة بالراوند. بيكي حط الكرة انيستا دقيقة 33 والحكم يقول ما فما شيء على نيمار. المباراة تتواصل خارج البارك دي برانس أوروبيا 2017. باريس سان جيرمان تعادل في الإمارات مع أرسنال 2-2. باريس سان جيرمان فاز في سويسرا على بازل 2-1. اكزامبلير نموذجي للفريق الباريسي. خطأ آخر، الأخطاء الفردية. ميسي يهرب، ميسي حط الكرة خطيرة والتسديدة والحارس. كرة شوطة كانت من البيستوليرو من لويس سواريز ضيع كرة الهدف الثاني. ستكون نتيجة نموذجية رائعة جدا للبارسا في هذا المشوار في الشوط الأول في دور الثمانية. ترجع الكرة لفريق البارسا خطيرة. انيستا يقاتل من يفعل جول. انيستا الماجية، انيستا الماجيكو اندرياس في 0. ولعت مرة أخرى في الدقيقة 38. أي سيناريو كورزاوا، 1 في البداية والثاني مع النهاية. والشوط الأول كابوس لباري، والشوط الأول فيلم رعب لباريس سان جيرمان. وبرشلونة يعمل شطر الريمونتادا، نصف الريمونتادا. أيوة، هدف من العدم، هدف صنعه، هدف خلقه، هدف أوجده. الرايع أندرياس انيستا. شوف ماذا فعل أندرياس والدفاع وكيف الإضراب. وكي تحبك الكرة تحب، والكرة ما تحب كان الكبايرية كورزاوا. 2-0 للبرشلونة. الدريم تيم دي روتور، الدريم تيم عاد لأوروبا من جديد. بارتيزان بلغراد والريال مدريد في كأس الاتحاد الأوروبي. خطيرة للراسية، درجة دفاعية، يمشي آخر كرة تقطع مع صورة الشوط الأول على صورة مليئة بالتوهج
والنجاح والتفاؤل والامال للكاريوكا وللقلب السلستي ميسي نيمار، بينما كثيره هي هواجس باريس سان جيرمان في نهايه شوط اول. 64% البوسيسيون للفريق البرشلوني، رغم ان باريس سان جيرمان يعتبر في العالم من الفرق الاولى الثلاثه الاولى في نسبه الاستحواذ، اللي ما لقاش روحه في الشوط الاول. ما هي الحلول في الشوط الثاني؟ ما هي الخطه لايقاف سحب كتالوني غير عادي من فريق بالحق في الشوط انه استثنائي؟ زميلي هشام خلصي، نعود لحديث ما بين الشوطين في انتظار الشوط الثاني الحاسم. البارسا يتامل وباري لديه قدرات العوده. زلاتان ترجع الكرة للفريق الكتالوني عن طريق لاجوكون، يلعب لاجوكون تانيستا، هو نيمار. وماذا قال الحكم؟ ماذا قال الحكم؟ مش ممكن على الكرة، مش ممكن على الكرة. فيها نقاش كبير. الظفر الالماني، الالماني هبلنا، الالماني جننا، الالماني قرر. هنا مناوشات وضربة جزاء، بلنتي للاف سي برشلونة. ماذا يحدث في قمة الكامب نو؟ ماذا يحدث في السهرة الاستثنائية؟ ماذا يحدث في الليلة التي افتقد فيها بدر وقمر باريس؟ حقيقة مباراة التاريخ لبرشلونة. يمشي ليو ميسي قدام تراب، ميسي وتراب وجول جول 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 دي لاس برشلونة. الترسيرو انريكي، التروازيام يا امري. 3-0 البارسا، 3-0 برشلونة. التغييرات مفروضة، التغييرات حتمية. شطر الفريق غير موجود اليوم. هل اعتقد الفريق الباريسي في الترشح مبكر؟ مش ممكن. الهدف رقم 11 عن طريق ليو ميسي في ابطال اوروبا 2017، هدفه 94 في الشامبيونز ليج في المشوار، و97 قاريا بكل المشاوير. الثالث يا جوردي ألبا. اللعبة تتعب باري، اللعبة تهرب يا باري، وبرشلونة يقرب. لمسان على فكرة بهدف لويس سواريز في الشوط الأول، وصل عدد أهدافه في هذه التمبوراد هذا الموسم 75 هدف. باريس سان جيرمان للصمود ولضربة القاضية، لابد أن يسجل إذا يحب يمشي ربع نهائي قدام بارسا غير عادي. كامل تراب، موني، كورزاوا، ماركينوس، تياغو سيلفا، رابيو، ماتويدي، لوكاس مورا، دراكسلر، فيراتي ودينسون كافاني. كرة خطيرة، كرة خطيرة عن طريق دراكسلر، دراكسلر عدى دراكسلر. تير شتاغن، تير شتاغن يقطع حتى إمكانية الكورة، لكن نرجع الركنية، نرجع الركنية بإشارة من المساعد، بتأسيس من المساعد على أنها كورنر. أول ركنية لباريس سان جيرمان، انطلاقة قوية. شكله إمري فهم الدرس، إذا باش يكمل بخطة الشوط الأول يخسر 4 و5 بالمرتاح في المودة بالسقوط، ولكن ليس بعد. جول! مش ممكن كافاني، مش ممكن كافاني. وهذا ما يلام عليه باري ومدربه إمري. هذا السلاح الدفاعي، هذا الخط الدفاعي، لأنه سان جيرمان لو عمل سيناريو بايرن ميونخ ومشى لاتاك وعنده قدرة في كل لحظة يحط البارسا في الركن ويسجل، لكن هو ما عملش هذا السيناريو. كان واضح انه امري الاسباني بطبيعته يعرف برشلونة، يعرف برشلونة. امري يتحصل على الفاينل فور لبطولة الشامبيونز ليج للشباب. كرة خطيرة، جول! كافاني، كافاني السفاح، البيستوليرو إديسون، إديسون البطيخة وليس بطيخة. كافاني ما طلعش بطيخة يا رجالة. 3-1 إديسون كافاني. الفرحة اتنقلت، الفرحة بدلت، تغيرت. مش ممكن على هدف. كرة قاضية هي اللي يستناو فيها. إمري المسؤول على وصول النتيجة ل 3-0. إمري هو المسؤول، لأنه الفضل لعب وركن الدفاع، واللي يركن الدفاع عبارة انتحر، عبارة صح على وثيقة اعدامه. بالراس، بالراس كرة تمشي ماركينوس، والكرة تتشاط والأروع فوق الجدار. جيبها يا شتاغن، جيبها. الدار شتاغن يقنع ويقتنع ويقر بالطيارة الأوروغوانية. ابن السلست كافاني، كافاني
يسجل، كافاني يسجل، هالمر ليس بعد، لكن البارسا يحتاج 3 أجوال. هذا المجنون الكتالوني قادر على الثلاثية. مري يلعب على الثاني، الآن المساحات، البارسا يلعب وممكن ينهار بدنيا، ممكن ينهار بدنيا. هرب كافاني جول، كافاني جول. خلص ما خلصش تير شتاجن ب7 أرواح. كافاني يساوي ملايين. هذه الهربة فماش اوف سايد. بيكي يتعب، كافاني يمشي، الطيارة يمشي، الجاكوار يمشي، الاباتشي يمشي، كافاني يمشي حتى المشي للهدف الثاني للعب. باريس سان جيرمان ترجع روح الذهاب، الجرينتا بتاع الذهاب. هدف كافاني عنده وقع السحر، والكرة ترجع للرابع يا ميسي. أردا جول على الخط من كرش الحوت طلعها من كرش الحوت. يمشي كافاني للمرة الثامنة يسجل باريس سان جيرمان، وسجل في كل مبارياته الأوروبية هذا الموسم. يمشي ميسي حتى لا وكاد يشعل الربع ساعة الأخيرة. على فكرة برشلونة للمرة 15 يلعب ضد فريق فرنسي في الكامب نو، وفي ال15 ماتش تذوق من شباك الفرنسيين 15-15. هذه الكرة من ليو ميسي، تقريبا أول تسديدة على المرمى من ليو ميسي، لأن المخالفات تقريبا مشيتش فيه. يمشي نيمار حتى يا ولد يا سامبا يا الكاريوكا دي جانيرو. ما هذا من أين لك هذا؟ من أين تعلمت هذا؟ وكيف تسأل عن هذا وأنت ابن الكوبا كابانا يا الكاريوكا؟ سامبا دي جانيرو رابع لا تقرأ لا تكتب. كرة تدرس، شوطة تتعلم، كرة فنيات، كرة مهارات، كرة وحدها تغني، كرة ترقص السامبا، كرة تقول له هاني جاية يا تراب، هاني جاية في الشمس. ميسي خطيرة، مش ممكن ضربة جزاء، إنه الزلزال. الخمسة تقرب. يا الله ماذا يحدث؟ يا الله على الكامب نو، يا الله على لياليه الملاح، يا الله على ليالي أسطورية. 4-1 ماركينوس لن يلعب الدور القادم حاليا، حتى في ال5 يلعب الربع النهائي القادم. ولكن إذا يجي السادس حقيقة لا حقيقة لما سيحدث لي هنا في الله. ترجع الكرة، تمشي نيمار، يمشي البرازيلي نيمار. جول ديال فوتبول كلوب برشلونة. 5-1. لولا كافاني لحد الآن قلت لكم لو لم يسجل باريس سيغادر، لأن البارسا سيسجل 4 و5. 5-1 ولعت، شعلت يا ناس، شعلت هنا في الكامب نو. مباراة للتاريخ، مباراة للهستوريا، مباراة للإستوار. نابليون بونابرت برشلونة. ما سافرش الحكم، ما زاد كرة، هو نيمار باش يضرب، نيمار يوزع، نيمار وجول. مش ممكن. البارسا يقلب الطاولة. دقيقة 87 النتيجة 3-1. البارسا يحتاج 3 أجوال، فعلوها جمهور الكامب نو، جمهور البارسا في الكامب نو. الريمونتادا دي ستوريا، الريمونتادا أنطولوجية تاريخية. 6-1. يا الله على زلزال الكامب نو. هل أنا ما زلت فوق كرسي أم سقطت؟ هل أنا ما زلت فوق الكرسي أم تحت؟ مش ممكن ماذا حدث في الكامب نو. البارسا بطل أوروبا، الفريق الذي يعود ب4-0 قدام PSG لن يخرج بدون لقب الأذنين يا أمري. شوف الكرة الأخيرة، فماش تسلل، فما تسلل ما فماش. هنا الصورة شكله خرج في السليم. الهدف السادس، من سجل هدف التاريخ سيرجي روبرتو. من يعرف هذا سيرجي روبرتو؟ سجل أغلى كرة في مرمى تراب
ووصل ببرشلونة للكوارتر فاينل. مش ممكن. هستيريا يا السادة، هستيريا يا السادة. المستشفيات في كاتالونيا ستشتغل الليلة كثيرا لأعصاب مشدودة وأمراض شديدة متكررة. ماذا حدث يا سويكان؟